السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نمشيو للبحر ان شاء الله، وغادي نشارك معكم النهار ديالي. وما تنسوناش كالعادة partage، كومونتيرات و les j'aime. دابا جمعنا الحوايج، شكرنا، عمرنا ال bagage، غادي نكريو واحد اليومين في قاعة سراس. ايوا ودابا غادي ندوزو على الطريق د اقشور. وحنا غاديين دزنا هنا لقينا واحد السيدة كتخبز الخبز، غادي نشوفوا عندها شي خبيزات. 5 دراهم. هذا بقى انا الدنيا صور. كبيرة 5 دراهم. وهذه مش بحال هذه، هذه قاصحة شويه. وهذه نجيب لك اللولي ديال هذه. هذه. انت باش ما تصليش الخبزة للفرينه ولا الدراهم. شحال خبزه ها؟ 5 دراهم. بس باش ما يبردش يفرق. كتبيعوا ال galettes والقريشلات؟ ولا شري شي حاجه. لا. ها؟ ديال قريش. شحال قريشلات؟ 2 دراهم. وال galette؟ درهم. شوف حنا طايبه شويه، ناكلوها دابا. كله طايب. ديال هذه. شحال ال dragon؟ 65 درهم. صور يلا. Dragon 65 درهم الكيلو. شوية قاصحه. هذه بوحدها 20 درهم. شوية قاصحه، لا. انا ديالي طيب. الدراهم. 12 درهم فيها. شكون؟ هنا البنات خدينا غير شوية ديال السردين وشلاضه، وبالنسبة للبنات جبت لهم الشلاضه ديالهم، قلت لهم فلفله مشويه، ولكن شمينا ريحه السردين قلنا نحبسو ندوقو، وزدنا معاه واحد الطبيصيل ديال اللوبيا. ايوا ناكلو هاد الغدا ديال برا وعاد نمشيو ناكلو غدا ديال الدار. بالنسبة للدار اللي كاينه البنات هي هادي، خدينا السفلي حيت جا البحر جا شوية خارج المدينه. المهم هذا هو السفلي ديالها، قدامها واحد الجريدة. المهم قداويه وصافي. هذا بيت نعاس، هذا ال bagage ديالنا، التلفازه هنا، هذا صالون. المهم هذا زايد، وهذا بيت الوليدات. هذه وراه لقيناها غير بزز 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 صافي. بالنسبة للكويزينه هي هذه. هذا المسائل ديالنا كنستفوهم في الثلاجه. وهذا الحمام ديالها حاشاكم. هنا البنات اخترنا اننا نتبحروا في بحر قاع سراس، زوين نقي غزال، جا حدا الجبال، وحدا البحر ديالو كاين بحال الحجيرات، ما كاينش الرملة كاين الحجر. هذا normalement كيكون خاوي، دابا ما فهمش، عامر كلشي عامر. هذه هي البليصه ديالنا. البنات هما تهبطوا قبل ما صايبوا البلاصة، هبطوا. واو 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 شحال عامر، تبارك الله. تيكون الحجر صغيور شفتوه، ولكن البحر غزال نقي وزوين صافي بحال la piscine. الله البنات، الجليسه زوينة رائعه. تخيلوا دابا 6:30، باقا الشميشه وباقا الناس كتعوم، باقي البحر عامر. ما شاء الله على جو غزال. دابا البنات غادي نقطعوا هاد ال dragon، شي حاجة تنين ما عرفتش فاكهة التنين. الله، حنا زعما قلنا غنمشيو مع 6:30، غنلقاو شوية خاوي ونجلسو، نبقاو حتى 9، تا باقي تبارك الله الناس عاد كيجيو. غنقسمو هذا ال dragon. نقسمو هاد التنين هذا. واو، دايرة بحال الدلاح. لا. هذه علشان خاطر الوز سميتو ابتسام زوز. بلاتي بلاتي. ديرها اصابع، ديرها بحال شكل هلاليات. نحيدو هاد المسخ. واو، نشوف. عندك طيح لك. واو، بسم الله. موف. يلا سوسو. بسمة، يلا. بحر غزال صافي. يلا ايه. راه عندي التليفون داك تبركي عليا. صافي عامر تبارك الله. دابا راه 7:30 ياك؟ يلا الحوته يلا. واو، شحال ديال ال blocage. واو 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 واو. دابا هادو فوقاش غيتفكوا هاد؟ شوف هاد السطر اللي فيه الضواو كله blocage. اسمع. واو. دابا 8:30، باقي البحر عامر. وهنا البنات، هنا هبطنا للواد لو، غادي نديرو واحد الدويره نلعبو الدراري الالعاب. نقلبوا على شي بلاصة ونصور معكم. هنا البنات اجواء زوينة، واد لو عامرة تبارك الله. ما ترمي البرا ما تطيحش في الارض. هاي. اجي نمشيو دابا لل parc ديال الالعاب. واو، شوف اللعيبة ديال الجي. انا وياك. كبروا هاد ال parc الالعاب، جاو بحال شكل مارتيل. لعبوا في هادي. ايوه، انا كنخاف والله كنخاف. عطا الشيخ فين الكرسي؟ ولا شيخ. شوف شادها. Voilà، يلا حيد. حيد النظر. اي طباشير بغيتي؟ البحث البحث تحت. كاس اخويا، مشان الكاس بعدا. واش هادو جدادين ولا؟ شحال زليفه؟ هيدا هيدا مزبوط. هاد البلاصة كاملة مشات مأكولات، الببوش، الحماص، العصير ديال القصب السكري، هذيك الصوفه اللي كتنفخ، الذرة المقليه، العواصر، سندويشات، كاملة مشات ماكله. ايوا نتمنى البنات يكون الفيديو عجبكم ونال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر ونهار اخر و vlog اخر. خليتكم على خير، مع السلامة.